أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. اللهم احفظنا من جميع المعاصي والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء بحرمة حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم. الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم أجمعين. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم، وصل على المؤمنين والمؤمنات لا سيما على الخلفاء الراشدين وعلى جميع الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر